السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم قناة إبرة وخيط في كل بيت. نهار جديد وفيديو جديد، نتمنى ان شاء الله يوصلكم ويلقاكم بخير وعلى خير. في هذا الفيديو هذا كما كتشوفوا غادي نخدم معكم هاد الطرزه هذه على الرنده، ها هي وشكل هندسي كما كتلاحظوا. غادي نبدا من الوسط كما في الصورة، غادي نوريكم هاد جوج الجهات. انا خدمت وحده قبل باش تبقاو تشوفوا عندها. المهم نبدا على بركة الله، بسم الله. رانا بديت من الوسط تماما، كنهز ثلاثة الغرز كنطرز عليهم بهذه الطريقة هذه عادية، شكل مائل بحال الرنده. راه سهل نخدموها عليها هاد الاشكال الهندسية بحال اللي كانت دايرين الكانفا تماما. انا كنخدم 10، خدمت 9، 8 عفوا، 9 غادي نهزو 2، و10 غادي نهزو 1. لاحظوا مزيان، 10 نفس الشيء من هاد الجهة كذلك، 9، 10. كنحاول ما امكن نفهمكم ونخف باش ما يجيش الفيديو طويل. دابا غادي نخدم هاد الجهة هادي، درت 1 2 3 3 2 1، 1 2 3 3، ها 2، ها 1. ها 1، وفي الوسط كنخليو 4 الغرز. خدمنا هذيك نفس الطريقة لهاد الجهة كذلك. غادي نسبقو بهاد 1 و2 3 باش يسهل علينا الحساب وتسهل علينا الخدمة. كنخليو 4 الغرز، هاد المربع كذلك 4، كاع المربعات نخليوهم فيهم 4. نتوما على حساب الرنده ديالكم، على حساب شحال بغيتو تهزو. انا هزيت 3 من الاول، وهنا خليت 4 و4، يعني خليت مربع فيه 4 الغرز من كل جهة. خص تنتبهوا كل ما خدمتو تبقاو تحسبوا، يعني خص يكون نفس العدد في المربعات. دوك المربعات باش يجي الشكل، يعني باش ما تغلطوش قد تفكوا، خصنا نحسبوا كل مرة. غادي نبداو وحده جديدة من هاد الجهة هادي، كنسبق في الوسط، كنسبق كما قلت لكم، كنسبق من الوسط هاد الجهة ندير فيها 10، وهاد الجهة ندير فيها 7. 1 2 3 4 5 6 7. هيا ضروري نخدمو ونحسبو باش ما يجيناش الغلط. دابا كنخدمو 2، نخدمو 1، باش نديرو زاوية قائمة. دابا نكملو على ديك السطير هذاك، نخدمو 3 باش يسهل علينا الخدمة، يعني تبداو من 1 ولا تبداو من 3. هيا كملت النص الاول. دائما كما قلت لكم المربعات انا خليت 4، كل مربع فيه 4 الغرز كل جهة. دابا غادي نكمل الاخر، ها هو نكمل هاد السطير. كنتمنى ان شاء الله يكون الشرح ديالي مفهوم وواضح من خلال الصورة، طبعا من خلال الفيديو. ضروري كنحسب ديك 4 باش ما نغلطش. ها 3، الا درتو غير النص، يعني درتو غير مربع واحد داك الشكل، الا درتو غير النص ديال الشكل تقدروا عليه تخدموا الاخر. خص الرشمه دائما تكون حداكم. غادي نحاول ننشر لكم الرشمه في المنتدى ان شاء الله باش تستعملوها. ها هو بحال هاد الاشكال ديال الهندسة، هاد الاشكال الهندسية كيجيو ساهلين على الراندا، بحال دايرين كانفا، يعني كيحتاجوا غير الحساب والتركيز طبيعة الحال. هاد 3 من كنوصل نكمل السطر كندير 2 وندير 1، كمل 3، دابا راني وصلت هنايا غادي نخدم 10. ها هما خدمتهم، خدمت دوك 7 6 عفوا 1، ها هو خدمت هاد الجهة كذلك باش نسد داك المربع. محتاج نشرح بالكلام كيجي شوية صعيب، يعني الفيديو كيوضح كل شيء. والرشمه كذلك من غادي نشرها لكم غادي تبقاو تشوفوا عندها وتخدموا. بالنسبة اللي عجبها هذا الشكل هذا، بحال هاد الاشكال الهندسية كيجيو زوينين على الراندا. ها هو الشكل ديالنا دابا، هز الشكل ديالو واضح. ها هو طرزه زوينة. دابا هاد الوسطاني هادو خصنا نعمرهم، انا غادي نعمرهم بنفس اللون، يعني اللون البرتقالي، بهذا اللون هذا باش خدمت الراندا نفس اللون غادي نعمرهم نطرزهم. غير دوك المربعات اللي جايين في الوسط غادي نعمرهم. كنتمنى ان شاء الله يكون الشرح واضح ومفهوم، تكون الطرزه عجبتكم، الفيديو كذلك انا عجبني وكنت نشاركها معكم، علاش لا. ها هو اللي عجبكم هذا الفيديو هذا ما تنساوش تبارطاجيو مع الاحباب والاصدقاء، بحال دورة العنق، هي دورة العنق الفتحة كذلك. الا عجبكم هذا الفيديو هذا ما تخليوش عندكم، بارطاجيو مع الاحباب والاصدقاء باش يستافدوا كاملين ان شاء الله. كنشكركم بزاف على المتابعة، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.